السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول ما تدخلي كده ارزعي اللايك المتين بتاعك. النهارده الروتين بتاعنا كان قوي، عملنا روتين حلو جدا، عملنا فيه حاجات كتيرة قوي قوي، حتى مسكنا كمان البوتاجاز بالحامل بتاعنا. هقولك على طريقة تخليهولك يلمع، وعلى فكرة مش صعبة جدا ومش هتتعبك خالص. لو كمان عندك حوامل البوتاجاز بتاعتك مليانة دهون هتخلصي منها على طول وفي ثواني من غير دعك ومن غير أي حاجة زي ما انتم شايفين. وازاي تلمعيه وتخليه ايه. وهنغسل كمان النهارده زي ما انتم شايفين، يوم حافل حافل. اول حاجة عملتها شغلت الغسالة بتاعتي. يبقى احنا كده هنخلي الغسالة بتاعتنا تغسل في امان الله كده مع نفسها، وبعد كده احنا هنشوف احنا هنعمل ايه. طبعا انا الغساله دي حطيت فيها الحاجات اللي هي الفتحه الاول، والفوط وحاجات زي كده. يا جماعه انا ماليش في الغساله دي قوي الصراحه، يعني انا كنت الغساله اللي كانت حتى في بيت بابايا الله يرحمه ويحسن اليه كانت غساله اوتوماتيك، فانا مش بفهم قوي في الغساله دي. فلو انتوا يعني شايفين ان في حاجه غلط بتتعمل يا ريت تقولوا لي عليها. تمام. طريقه الشطف او كده او طريقه الغسل عليها، لان انا كمان كانت مش عندي اصلا غساله، وقعدت حوالي سنه ونص كده بغسل على ايدي بس، فاللهم لك الحمد والشكر ان الغساله جت. بس انا بقى عايزه استغلها يعني احسن استغلال، واخلي كده الغسيل بيلمع كده زي ما انتم شايفين. يعني لحد دلوقتي هو الغسيل بيلمع، بس انا بقى مش عارفه انا كده بشطف فيها عامه. انا كده بقى مش عارفه هو الغسيل الصح. في ناس بقى طبعا هي خبره في الغساله دي، فيا ريت تقول لي. مسكت بقى الرخامه بتاعتي، لميت كل اللي كان عليها، حتى الصينيه دي ان شاء الله هنغسلها برضو مع ايه، مع المواعين، وهوريكي برضو ازاي تلمع وترجع لك جديده لنج. خليكم معايا عشان اعرفكم فعلا ازاي تغسلوا الحوامل بتاعه البوتاجاز بمنتهى السهوله، وتشيلي كل الدهون اللي كانت عليها. حتى لو كانت الدهون دي بقالها قد كده، الدهون دي هنحولها لرماد. رماد بجد طريقه حلوه قوي. وازاي تخلي البوتاجاز بتاعك بيلمع بمكون موجود عندك في البيت ومش متخيله، ممكن ما يجيش على دماغك اصلا. سهل خالص وموجود ومتواجد بكل سهوله، يعني موجود قدام عينيكي على طول. بس انا مش عارفه الصراحه ازاي الواحد ما كانش بياخد باله منه، يعني من غير بقى لا خلطه ولا اي حاجه. وبرده الخلطات بتاعت الدهون ممتازه يعني، بس انا بتكلمك ان لو انت مش عندك الخلطه وعايزه تعملي حاجه سريعه كده، لا الصراحه حلوه قوي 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 اللي انا هقول لكم عليه ده ان شاء الله. بس خليكم معايا. مسكت بقى الرخامه بتاعتي غسلتها طبعا، لان دي بنحط عليها اكل وبنشيل من عليها اكل وكده، فلازم تبقى طول الوقت نظيفه. غسلتها غسله بنت حلال بصابون وسلك بس، يعني ما حطيتش فيها كلور أو اي حاجه، لاني بخاف الصراحه عشان هي ايه برضو حاجه خاصه بالاكل والشرب وكده، فبخاف احط كلور او اي حاجه عليها. مسكت المواعين بتاعتي، فضيت الطفل اللي كان في الكوبايات او اي حاجه في الكوبايات، وبعد كده مسكت الاطباق بتاعتي غسلتها، نظفت برضو الحاجات اللي كانت فيها كده لسه هنغسلهم، بس احنا بنشيل بقايا الطعام عشان يبقى سهل وما يجيش في السلكه، فيخلي السلكه بتاعتنا ما ترغيش. لكن بالطريقه دي هتخلي السلكه بتاعتك ترغي لفتره طويله. تمام. لو كنتم لسه موجودين معايا لحد دلوقتي ما تنسوش تحطوا لايك. مسكت بقى المواعين بتاعتي غسلها كده غسله بنت حلال. المواعين كانت كتيره جدا جدا. انا مش عارفه المواعين دي بتولد ولا بتبيض ولا حسابها ايه بالظبط، مش عارفه الصراحه. متعبه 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 يعني، بس هنعمل ايه، خلاص بقى روتين يعني. ست البيت خلاص الموضوع بقى بالنسبه لها سهل يعني، على طول باستمرار ايدك في البيت، على طول بتغسلي المواعين، ده شغلنا بقى. فخلاص بقت الموضوع بالنسبه لنا سهل يعني، الموضوع مش صعب ولا حاجه، بس احنا بنقول كده صعب في سرك يعني، عشان خاطر ايه الراجل يعرف قد ايه انت بتتعبي في البيت. عارفه لو غسل المواعين بتاعته دي مره واحده بس هيقولك الله يكون في عونك، بس بالنسبه لنا خلاص بقى شغلنا بقى يعني، دي شغلتنا، فبالتالي الموضوع بقى سهل علينا يعني. الصراحه مش بحس غسيل المواعين ولا اي حاجه بصعوبه، لان انا اتعودت عليه. لكن لو جبتي حد بقى مثلا واقف يغسل مواعين او كده ملوش في الموضوع، هيحس قد ايه هو متعب لكن الحمد لله الواحد مش بيحس بتعب يعني. مع بقى التسبيح كده والدعاء ان ربنا يصبرنا اكيد اكيد هيخلي الدنيا اسهل يعني. مسكت بقى المواعين بتاعتي زي ما انتم شايفين غسلتها، وبعدين غسلت الحوض بتاعي. وعلى فكره برضو الحاجه اللي انا هقولك عليها اللي تغسلي بيها البوتاجاز بتاعك، ممكن برضو تغسلي بيه اي حاجه ستانلس عندك، اي حاجه ستانلس يعني. برضو الحوض دهوت ممكن تغسلي بيها برضو، مكون سهل زي ما قلت لك موجود عندك في كل بيت. انا متاكده ان انت لو قمت دلوقتي هتلاقيه عندك، بس خليكي معايا لحد بس ما نيجي نغسيل البوتاجاز وهقولك عملتم ايه ان شاء الله. مسكت بقى الحاجات بتاعتي شطفتها الاول. انا طبعا عندي المطبقيه بتاعتي فوق على طول، فمش محتاجه فوق الحوض يعني، هتصفي في الحوض على طول، مش محتاجه ان انا احطها او اصفيها بره في مكان تاني يعني. لو انت عندك طبعا المطبقيه اللي هي بتبقى جوه المطبخ، بتبقى محتاجه انها تتصفى وبعدين تطلعي الحاجه فوق في المطبقيه. لكن انا بقى الصراحه ما عنديش مطبخ ولا اي حاجه، بس احسن حاجه دي الميزه بقى يعني، يبقى انت ما عندكيش مطبخ، هي دي الميزه ان انت تحطي الحاجه على طول في المطبقيه بتاعتك، ولا بقى تستني لما تعملي تصفي او كده.
ده الطبق ده بحط فيه الخل، ازازه الخل، ازازه مثلا الصويا صوص او الزيت كده، حطها على على الرخامه. شايلي كل الحاجات يعني بدل ما يبقى فيه دوشه كتير. مسكت بقى ده على فكره انا لسه لما غسلته كده ما حطيتش لسه المكون اللي قلت لكم عليه، بعد ما غسلته بعد كده حطيت المكون. غسلته بقى غسله بنت حلال كده، بس عادي بصابون وسلك عادي يعني، ما مسكتش الحاجات، ومع ذلك لمع والله بقى زي الفل، عشان انا على طول ايدي فيه. وكمان عشان الخلطات اللي انا بعملها ده كمان الاضاءه مش مبينه خالص يعني، للاسف انا عندي اضاءه المطبخ ضعيفه جدا، فعشان كده هي مش مبينه قوي الحاجات اللي موجوده في المطبخ، هي اللمعان بتاع الحاجه. ادعوا لي ربنا يكرمني كده واجيب مطبخ جديد ان شاء الله، واحده واحده كده ان شاء الله ربنا يكرمنا باذن الله. عندي امل في ربنا يعني، ان شاء الله عندي امل في ربنا ان ربنا يكرمني كده واجيب مطبخ حلو. بصوا بقى كده، شايفين الدهون دي؟ طبعا الدهون دي كمان مش قويه جدا، لكن في دهون بتبقى اقوى من كده. هقعد بقى اعمل بيها ايه؟ في بقى ناس بتقعد تعملها بالسكينه وكده وتقشرها من على الحامل، بس الطريقه دي اسهل. هتعملي ايه؟ تحطيها على النار، وعلى فكره وانت واقفه اوعي تسيبيها، انا باكد اهو اوعي تسيبيها. شايفين الدهون؟ شايفه اهي مسكت النار فيها خالص اهي وبتتحرق. شايفين بقت ايه؟ بقت رماد. شايفه بالسلكه وانا واقفه اهو، انا لسه يا دوبك هي بالسلكه. شايفه رجعت تلمع ازاي؟ تلمع يعني كده ما فيهاش دهون. شايفين هي كده هي طالما ما فيهاش دهون هتلمع، وانتي واقفه اوعي تسيبيها لحسن يبوظ يعني يتحرق منك ويسيح وانتي واقفه، وكمان عشان غاز غالي. لكن لو انتي عندك الحوامل بتاعتك ما فيهاش دهون كتير، هترشي بقى السائل اللي انا قلت لك عليه، هتلاقي برضو في الفيديوهات فوق كده سائل الدهون احنا عاملينه في البيت عندنا بمنتهى السهوله والله، مكونين بس هتلاقيه موجود عندك في الايه في القناه. تمام. لكن لو الدهون عندي بقى كتير وتقيله وبقالها كتير، حطيها على النار كده بس وانتي واقفه هتلاقيها تتحول لرماد، اللون اللي هو اللون الذهبي ده، ذهبي ايه، الرصاصي اللون الرصاصي، هتلاقيه اتحولت للون رصاصي وبقت تراب يعني، زي ما انتم شايفين في ثانيه واحده كانت معموله وكانت طالعه. بصوا بقى هيلمع ازاي، البوتاجاز هيرجع جديد. وعلى فكره اللمعه بتاعته هتفضل مثلا 3 ايام حتى وهو متوسخ يعني، هو متوسخ وخلاص نزلتي عليه بقى البقايا بتاعه الاكل وكده، وهتلاقيه برده لسه بيلمع. طب ده من ايه يا نوجه وايه ده كله؟ الصابون ده كله والله من ايه بقى؟ من صابون الصابون ابو ريحه اللي بتغسلي بيه وشك ده. عارفه الصابون اللي بتغسلي بيه وشك اللي المفروض ما تغسليش بيه وشك اللي بيطلع حبوب ده؟ بدل ما تغسلي بيه وشك اغسلي بيه البوتاجاز. شايفين اللمعه بتاعته شكلها عامل ازاي؟ اللمعه بتاعته مش طبيعيه بجد يعني، لمعه قويه جدا تشوفي فيها وشك. والحوامل بقى بتاعتنا شايفه رجعت تلمع ازاي. كمان العيون بتاعتي انا كده لسه ما غسلتهاش، العيون دي غسلتها بس بايه؟ بالصابون بتاع الوش ده زي ما قلت لك، اللي هو صابون ابو ريحه. غسلتها بيه كده بس، وكنت لسه بقى يعني ايه، قلت لا العيون دي ان شاء الله هاجي لها يوم تاني. خلصت بقى الغسيل بتاعي، وبعدين خلصت المواعين وخلصت البوتاجاز، ودخلت بقى على الايه، على الارضيه. مسكت مكان الغساله، رحت شديت الغساله ومسحت تحتها، وغسلت الحيطان بتاعه المطبخ كله، بس اللي تحت مش اللي فوق. تمام. وشطفتها زي ما انتم شايفين. وبعد كده بقى ايه، بنمسح ونجر في الميه بتاعتنا على الفتحه اللي في الارض دهيت، انا مش عارفه اسمها ايه، عشان ايوه هي دي ممتازه جدا جدا لما تكون موجوده فين، في المطبخ، بتسهل عليكي حاجات كتير. انا بغسل السجاد بتاعي فيه صراحه من كتر ما هي مسهله الدنيا عندي. شايفين بقى النظافه والحلاوه واللمعان؟ احسن حاجه في الدنيا هي النظافه بجد يعني. ما تنسوش اللايك لو كنتوا لسه موجودين معايا، والكومنت الجميل. بجد بجد الدنيا